مشروع الكهرباء في سوريا إنارة مرتقبة أم فخ استثماري؟ في زمن تحاول فيه سوريا النهوض من تحت الركام، تتأهب الشبكة الكهربائية للعودة بعد عتمة طالت سنوات. 7 مليارات دولار هي قيمة استثمارات مرتقبة لتطوير 4 محطات توليد بقدرة 5000 ميجاوات، في محاولة لإعادة الإضاءة إلى وطن أنهكه الظلام. اللافت: دخول شركات كبرى على الخط، UCC وأورباكون القطريتان، بور انترناشونال الأمريكية، وجنكيز وكاليون التركيتان. لكن خلف الأرقام والوعود تطفو التحديات: عقوبات، بيئة غير مستقرة، صراع نفوذ، والأخطر تغليب المصالح الخاصة على المصلحة الوطنية. الشركة الموقعة UCC القطرية يملكها آل خياط، وهم المعروفون بتأخر مشروع نفق ساحة الأمويين عام 2005 ل5 سنوات بسبب أخطاء وسوء تنفيذ. معتز ورامز الخياط من عائلة محمد حمشو، أحد أبرز الداعمين للنظام السابق، والذي يعمل اليوم بحرية تامة دون محاسبة. شركة بور انترناشونال التي قدمت كجهة أمريكية هي في الواقع قطرية وتعود لآل الخياط. تتضمن الاتفاقية بنوداً غامضة. هل 7 مليارات لإنشاء محطات جديدة فقط؟ في حين شبكة نقل الكهرباء مدمرة جزئياً أو كلياً، ووزارة الطاقة تقدر كلفة إصلاحها بنحو 5 مليارات دولار. الشركة التي قيل عنها أمريكية مختصة بنقل الغاز لا الكهرباء، فهل المشروع غطاء لمد خط الغاز القطري التركي إلى المتوسط ومنه إلى أوروبا؟ هناك فوائد ستفرض على القرض، والمواطن السوري هو من سيتكفل بالسداد. أما نموذج التشغيل فهو مزيج بين BOO الذي يبقي الملكية بيد المستثمر، وBOT الذي ينقلها لاحقا للدولة، وفي الحالتين التحكم بقطاع استراتيجي كالكهرباء يصبح في مهب الريح. فهل المشروع بوابة للنهوض أم مجرد استثمار آخر تطفأ أنواره قبل أن تضاء؟